في ماتش الطيران الاهلي خسر 1-0 من الطيران. الجمهور ضرب طوب وازايز على هيديكوتي وصالح، راح قايم صالح وقف للطوب، عمل لهم كده. بعد فترة كانت سيئة على النادي الأهلي وغياب بطولة الدوري من موسم 61-62 لحد عودة الدوري في 72-73، كان النادي الأهلي بيمر بفترة أسوأ ما يكون على مستوى البطولات، لحد ما جه صالح سليم مدير الكورة في الفترة دي لفكرة فريق التلامذة. سافر صالح سليم لرحلة البحث عن مدير فني لحد ما استقر صالح سليم على هيديكوتي، واحد من أساطير المجر، وتعاقد معاه كمدير فني للنادي الأهلي. وبدأت رحلة تكوين الفريق. بدأ هيديكوتي وصالح سليم في تصعيد الناشئين زي محمود الخطيب وعبد العزيز عبد الشافي، ماهر همام وفتحي مبروك ومختار مختار وغيرهم كتير من اللعيبة. وكمل مع الفريق اللاعبين الكبار في السن زي أحمد عبد الباقي وأنور سلامة، واشترى من بره النادي لعيبة زي طاهر الشيخ ومحسن صالح وربيع ياسين، عشان يتشكل فريق جديد يرجع الاهلي لمكانته الطبيعيه ورجوع الدوري البطوله المفضله للنادي الاهلي. في اول فتره هيديكوتي حصل موقف كده مع صالح سليم وهيديكوتي، والتصرف فيه كان غريب جدا. الاهلي كان بيتغلب في اول فتره هيديكوتي وما كانش لسه الفريق بدا في حصد بطولات او حتى ظهور اي نجاحات. هيديكوتي طلب سنه علشان يوقف الفريق على رجله، وكان عنده ثقه ان العناصر الشابه دي هتبقى هي المستقبل. في ماتش الطيران الاهلي خسر 1-0، والجمهور من شده غضبه بدأ في ضرب طوب والازايز على هيديكوتي وصالح، بس كانت ردة فعل صالح سليم مفاجأة للجميع. قام صالح سليم وقف قصاد الجمهور كطلب منه ان هم يحملوه المسؤولية ويدوا فرصة للمدرب واللعيبة. وقف صالح سليم للطوب والازاز لهدف معين، هو ان الجمهور يهدي من غضبه وثورته على الفريق وعلى المدرب، وان الفريق محتاج وقت بعد كده نحكم عليه في النهاية. وكانت النتيجة ان الاهلي من موسم 74-75 لحد رحيل هيديكوتي في 82 حصل على كل بطولات الدوري ما عدا بطولة 78 اللي خسرها بفرق هدف اعتباري لمصلحة الزمالك، لكن كسب الكاس في نفس الموسم على حساب الزمالك برضه. وطبعا بعد رحيل هيديكوتي كمل الفريق في حصد الألقاب. طيب علشان نفهم ليه صالح سليم عمل كده، صالح سليم حاول احتواء الموقف واحتواء غضب الجمهور لمصلحة الفريق والمدرب. فريق لسه جاي بمدير فني جديد ولاعيبه جداد، بيحاول ان هو يبني قوام اساسي للفريق علشان يرجع البطولات اللي كانت غايبة عن الفريق لفترة طويلة. طيب هل انتقاد الجمهور شيء طبيعي؟ طبيعي جدا ان الجمهور ينتقد ويصب غضبه على الفريق في حاله الخساره، وبالذات جمهور النادي الاهلي. جمهور النادي الاهلي اللي ما بيقبلش اي خساره ايا كان الفريق اللي بيلعب قصاده، بس طريقه احتواء الموقف وطريقه التعامل مع غضب الجمهور هو اللي بيوصلنا لنجاح المنظومه كامله. في رايي ان انتقاد الجمهور للاداره او اي عنصر من عناصر اللعبه ده شيء طبيعي وصحي جدا، وبالاخص جمهور الاهلي، لان احنا دايما كنا بنقول ان جمهور الاهلي هو ترمومتر الفريق، هو اللي بيقدر يصلح من مسار الفريق والاداره حتى لو هم ماشيين في طريق غلط. طبيعي جدا ان انا اشوف ان الجمهور بعد مثلا خساره او خساره بطوله او حتى ماتش في حاله غضب، بس دايما كنا بنقول ان جمهور الاهلي مختلف لانه هو عارف امتى بينتقد وامتى بيهاجم وامتى بيحاول ان هو يدعم الفريق. دايما كده كجمهور اهلي كان عندنا السنس بتاع امتى اقدر اتكلم وامتى اقدر اسكت وامتى ادعم. نرجع بقى للوقت اللي احنا فيه ده، وبعد تعادل مخيب للامال قصاد انتر ميامي وخساره قدام بالميراس، جمهور الاهلي صب غضبه على اللعيبه وعلى المدير الفني وعلى الاداره. بس هل من حق ان انا انتقد الفريق وهو في وسط البطوله؟ طبيعي، ومن حق ان انا انتقد اي حد من عناصر اللعبه طول ما انا مشجع للنادي. عادي جدا ان انا انتقد لعيب او حتى مدير فني او حتى حد من الاداره، بس الانتقاد اللي انا شايفه دلوقتي ما كانش انتقاد عادي. حته ان انا باخد الانتقاد من حته تقدر تفيد الفريق لهجوم على اللعيبه وعلى المدير الفني في وسط بطوله، ده شيء غريب وبصراحه شايفه غير منطقي. اللعيبه لسه داخله بطوله ولسه متجمعين مع بعض، لسه معاهم مدير فني جديد اصلا، فما ينفعش ان انا احكم عليهم دلوقتي. والانتقاد لازم يكون دلوقتي بيفيد الفريق مش بيضره. يعني ما اطلعش على صفحتي او على فيديو اطالب برحيل المدرب او اطالب برحيل لعيبه. انا في وسط بطوله، المفروض ان انا دلوقتي دوري كمشجع ان انا ادعم الفريق اللي موجود ده عشان يعدي حتى الماتش اللي جاي، حتى لو فرصتي فيه كانت ضعيفه جدا. انا عارف ان فرصتنا للصعود من المجموعه بعيده قوي وصعب، بس النادي الاهلي علمني دايما ان افضل معاه لحد اخر لحظه، واتكررت وحصلت معانا كتير جدا في مواقف كتير. يعني مثلا بطوله اطهر الطاهر، ماتش الهلال والاتحاد والعين اللي كان الكل بيقول لك النادي الاهلي راح يخسر سكور، والنادي الاهلي فاجئ الكل وكسب بطوله افريقيا بعد ما كان بعيد عنها، وكسب الثلاث فرق دول وباداء كويس جدا. يبقى انا لازم دلوقتي دوري ان انا اقف جنب الفريق ده لحد ما يعدي اخر ماتش، اشاور على الاخطاء، انتقد، اقول رايي، ده شيء صحي جدا. لكن ان انا ادمر اللعيبه او ادمر المدير الفني او اطالب برحيل اي حد في الوقت ده صعب جدا. للاسف في نغمه دلوقتي بتطالب برحيل المدير الفني، مدير فني لسه جاي ما لعبش غير ماتش واحد ودي وماتشين رسميين وفي كاس العالم للانديه. الفكره برضو، هل انا دخلت كاس العالم خسرت كل حاجه؟ بالعكس، في مكاسب من ورا كاس العالم ده، في مكاسب ماديه ومكاسب تسويق ومكاسب في حاجات كتيره جدا. اللعيبه احتكت بليفل اعلى منهم، المدير الفني ابتدى يتعرف على اللعيبه اكتر،
وهيبدا يقيمهم قدام مستويات اعلى منهم. طيب هل برضو مش من حقي ان انا انتقد؟ بالعكس انا بقول ان احنا من حقنا ان احنا ننتقد، بس الانتقاد يبقى في اطار ان انا لازم اصلح من الفريق ده، او ان انا عايز اطور منه واتمسك حتى بفرصتي حتى لو كانت ضعيفه جدا. انا على مدار تشجيعي للنادي الاهلي عمري ما شفت مثلا في موسم او في حاجه ان احنا رمينا الفوطه، بالعكس احنا بنحاول وبنفضل ورا الفريق لحد اخر لحظه، والكلام ده حصل معانا واتكرر في كذا موسم. عندك الموسم اللي فات كان الدوري اصلا بعيد عننا خالص، وكان الكل بيرشح بيراميدز ان هو يفوز بيه، وموسم 2019 هكذا. يبقى انا دلوقتي دوري كمشجع ان انا ارجع تاني لمكاني في دعم الفريق، والفريق ده ما اتبناش اصلا عشان كاس العالم، الفريق ده اتبنى علشان خاطر لسه عندي بطولات تانية، وبعد بطوله كاس العالم يبقى يحلها حلال، نمسك الفريق بالمدير الفني بالاداره نقول لهم انتوا غلطتوا في 1 2 3 4، برضه بغرض الاصلاح مش الهدم. لازم اثق في فريقي ولازم ادعمه، ده دوري الاساسي كمشجع، لان احنا عندنا لسه موسم طويل وفي بطولات تانية كتيره جايه احنا داخلين عليها، ومحتاج كل لاعب من الموجودين، حتى لو اللعيبه دي احنا عندنا اعتراضات عليهم اصلا، والحساب بقى يجمع في اخر الموسم او حتى بعد البطوله. حاجه كده برضو عايز اتكلم فيها في الاخر، وهي الخوف من التحفيل. اوعى عشان خوفك من التحفيل او التريقه عليك او على فرقتك يخليك تضر الفرقه، مش عشان انت خايف من كلام الزملكاويه ان هم يقول لك انت طلعت حصاله، ولا انت طلعت اخر المجموعه، ولا انت عامل فريق مليار عشان تروح تأدي الاداء ده يهزك، او حتى يخليك تروح في مسار ان انت تهاجم الفريق. كلامهم ده كله على جنب، والرد عليهم هيبقى في الموسم الجديد. في الاخر اللي انا عايز احب اوضحه من الفيديو ده ان احنا لازم نفضل ورا فرقتنا وندعمها، ننتقد وقت النقد وندعمها وقت الدعم، زي ما حصل كده في موقف صالح سليم، ان انت لو ما كنتش صبرت على هيديكوتي كنت هتخسر مدرب كبير جدا حقق معاك نجاحات كتير جدا. فلازم الصبر على المدير الفني اللي موجود ومجموعه اللعيبه اللي موجوده، ودعمها والثقه فيها على الاقل في الفتره دي لحد ما باذن الله نعدي الماتش اللي جاي.